نور، اذا سمعتي وحده تحكي عليك، هل راح تواجهها لو لا؟ شو تحسين؟ احس نور رقم الصعب راح تريد تواجه، او مثلا اذا احد حكى عليها اونلاين يمكن هيك فجأة تريد ترد عليه وتقول له لا لا لا، بس انا اقولها نور، it's okay، relax، no need، no reaction is the best reaction بالنسبة لي يعني. اي. ما ترديش، ما صراحة تواجهيش. أنا ما ارد، يعني اول شيء ما ارد، وثاني شيء اسحب نفسي وانسحب وابعد، وهذا احس اكبر عقاب اصلا لاي شخص ياذيكم، انه مجرد انتم تسحبون نفسكم. والله العظيم يعني هذا احسن شيء. اكو شيء سمعته قبل فترة، يقول لك الطرف اللي يظل صامت لفترة اطول هو الطرف اللي مرة يربح. cool. هو الطرف اللي يربح، اللي يظل صامت، انه خلص يعني هم ايش ما يسوون حتى ياخذون منك ردة فعل. هو مو على اللي يربح او يخسر. ما أريد. بس اذا احد يحكي عليه، يعني اذا اني واجهته، هل هو راح يغير وجهة نظره او هل حيغير رايه؟ اكيد لا، so وبعدين هو لما يحكي علي راح ياخذ من طاقته ومن وقته ومن جهده ويروح يحكي علي قدام ناس، وهذوليك الناس ما راح يثقون بي، لانه اصلا بما انه دا يحكي علي قدامهم راح يلف الدنيا ويحكي عليهم قدام ناس ثانيين، فما اعتقد يعني. guys. واصلا انا مشغوله، ما عندي وقت صراحه ارد، يعني حتى لو اريد ارد والله I'm so busy، so so busy، مشغوله بنفسي لدرجه ما اركز، يعني اللي يحكي يحكي والما يحكي يحكي بالطقاق. انا بالعاده اذا احد مثلا حاول يسوي وياي دراما او شيء، يمكن ادز له message، worst case scenario. مستحيل، هاي قبل، هاي شخصية بنين قبل، شخصيتك الجديدة مستحيل. ما ارد، اقول لهم bye bye. طز طز طز، تعرفوا شو يعني طز؟ ما كنت طز حقولها. يعني ملح. ما كنت حقولها. لا، هي يعني طز يعني ملح بال تركي، وانا تعرفوني احكي شوية تركي، فاحب اقول ملح ملح ملح. بنين بنين، لو خيروك بين الحب والفلوس شو تختارين؟ اسمعوا guys، انا طول حياتي اقول انه انا عندي standards وانا عندي standards والله، بس لاحظت انه لانه انا اصلا كل شويه صعب انعجب بالعالم، ف الحب لو الفلوس؟ اختصري. يعني اذا حبيت احد ما حتهمني الفلوس، ما اظن، بس الفلوس هماتي مهمه. انتوا لو تشوفون جلسة حريم الجديدة، ما اريد اقول لكم شيء، بس ما اريد اقول لكم عشان ما احرق، راح تفهمون بنين يمكن تختار الحب لو الفلوس. يمكن لانه بعدني صغيره. اتخيل بنين اذا ظلت على هالتفكير بالمستقبل، تعرفون هذا الميم من ازور صاحبتي اللي تزوجت عن حب وتكون معتره وبيتها مكسر وحالتها حاله؟ يعني تكون هيك بنين. الاثنين والله. مهمات، اهم شيء انه الواحد يكون عنده good work ethic، يعني يحب انه يشتغل، والفلوس تجي وتروح، ويعني المهم انه واحد منا عنده فلوس يعني. اوف اوف اوف، يعني عادي تكونين sugar mommy؟ لا، يعني اساعده هو يصير عنده فلوس. شلون تهدينه؟ انصحه. تنصحينه؟ ما عرفتك advisor والله. Anyways، الاثنين استنوا، مهمات. استنوا، الاثنين استنوا، مهمات. استنوا، جلسة الحب ما حريم. ياكل والفلوس ما تحب. تدرون اني شنو اريد؟ انت شو بهمك؟ اريد الحب راحة ولا الفلوس؟ البال. انت شو بهمك، الفلوس ولا كل الحب؟ شيء يهمني، كل شيء، كل شيء مهم. انطيني مالتي. رب العالمين كريم واحنا نستاهل، فليش ما من هم نريد؟ اكو واحد ثاني كريم. استغفر الله يا ربي. لا، عم بمزح، ايش في؟ لا لا، جديات جديات، رب العالمين كريم واحنا نستاهل. المفروض الانسان يكون عنده طموح ياخذ كل شيء، لانه طالما هذا الشيء موجود نقدر ناخذه. شكو؟ oh nice. ها، شنو؟ nice. انتم ما تعرفون ايش زي يصير. Welcome welcome. اكو اشياء جميله عم بتصير في الطريق. Okay، next question. ترجين. يلا، شو وقت تنزلين العطر الجديد؟ متحمسه. Guys، والله العظيم يعني يستاهل تتحمسون، لانه صراحه انا متحمسه انه ينزل، انا متحمسه انه اني اشتري لانه عجيب والله العظيم، مو لانه نور اختي ومو لانه يعني brand نفس وما ادري شنو، واسطه مو واسطه، ولكن actually ريحته حتى يعني sorry to say this اطيب من الثلاثه اللي قبل. لا، لو سمحتي. بالنسبه لي. الثلاثة اللي قبل الجديد بناتي اللي راح ينزل مفضل فانيلا عندي. و jasmine وعود يخبلون. الجاي غير، يعني ما يصير تقارنين انت كل واحد. لا، انا الجديد اللي حينزل الجديد المفضل عندي، so ما اقدر. I love vanilla، I love vanilla، بس الجديد كنت حقول اسمه هو wow. guys، اقدر اقول لكم الجديد فيه مفاجأة، لانه ممكن يكون جديد او ممكن يكون جديدين اثنين. احنا okay نقول هاي الاشياء، المهم انه حتكون انا أشياء صاحبة حلوة. ال brand، اقدر اسرب. بعدين اتفاهم ويا الفريق. المشكلة اني فضيحة، الفريق مالتي يشتغل ويخطط ويسوي شنو هاي ويسوي وهيج. وقعت. وبعدين اني اجي واسرب كل شيء. لا، ما سربت كل شيء، سربت معلومة صغيرة. ممكن، اني ما قلت اكيد، قلت ممكن. بس حيكونوا wow، ما اعرف، يعني خلاص ما راح احرق عليكم، ولكن قريبا قريبا جدا. قريبا. ما جاوبنا السؤال. قريبا، واني هم متحمسة متحمسة كل قريبا. شوي.